يسلق العطريل بي بود غالب كلها طوعني وانت كلم تنتبه لا يدفك الشيطان وتقاطعني انت من واجب كلام اني هرجت تبطم وتسمعني والله ولا سفر خابرك ما ترتاح لين النقطة عنا لكن امشي بالعنا والشر وامشي بالعجاد يا ولد بشر عسى ما حصل لك شيء منا يوم صوتك مني فودة سري وصل اسلام ابدي الله الوالي ولا غير الله الوالي ولي ثاني ابتدي واعوذ بالمولى من ابليس العور بسم الله وش حصل يا الشاعر المجنون يوم انك تفيت الدله جعل يدفعك الوهم والغم وش دافع هجومك كله الله الوالي ولا غير الله الله انا يا الرشيد قد غزانا مع مهنا ما علينا من سوالف كل كذاب الربادي في بلدنا والله بعد وطنكم عن وطننا ودي يرحلها للحرة من الاردن وغادي انت متغطرس ومتكبر على قلة سنو عمودي لين صرت حرب من المجتمع ومشرد ومنبوذي ما رجالك فارس يسلم على يدها المجوس البوذي والله قد غازيت ويا عتيبة مرحنا عبسحنا أول ملوك العرب من حضره ولا من بوادي يا سفر ما نجهلك حسب العلوم اللي يجنا مرح ما ناس عز للبلاد وللعباد والله إن الغطرسة والثقل ميزة تنفع مع مثالك وانت ترجى الناس وتكشر على الضيعة وحالك حالك أنت محتاج الوجودي حاجة المملوك عند المالك والله حاول تجاوب سوالي ويش كنت ويش كنا كرم الله وجهي الأبيض عن الوجه الرمادي تزمرون وعيد ربي جايز من دون حنا عقبك انت وشبه مسجونين في سجن انفرادي كان هاب الشعر انا شاعر وشعري من يذم ضايع كان هاب الفعل فعلي طوع اللي ما يطيع الطايع كان هاب الاصل انا من عبس وانت تغيلي بي صايع انت كنت مع شيوخ تبني خيام انت بنا وانت من ضمن الوجيه اللي تغشاها سوادي لا تسالف بالمراجل وانت خبر الله يا منا خلي عينك في صحنك من المطاعم للمنادي الله الوالي ولا غير الله الوالي ولي ثاني لا تماري لك بحاجات انت شرف من تهب راعيها الثلاثة اللي تقول احرف احلف واكرر ما انت مفلح فيها شيخة سعيدة وهي ما سمعت الا مدحة ابن اخيها ابدوي النقش خيامك ليام النازعنا والعلوم الثانية في بطن شعب وبطن واد وانت ناصر واردك من واردت ويله ودنا هي تربح وانت خسرت المجال الاقتصادي.